لكن ماذا عن شخصية عشاق القطط؟ في الحقيقة هناك صفات مشتركة بين عشاق القطط حول العالم، والطريف في الأمر أن بعض هذه الصفات موجودة أيضا في شخصية القطط. وربما هذا ليس بالأمر الغريب، لأن من جاور قوما 40 يوما أصبح منهم. عشاق القطط يعرفون برقة المشاعر، وهذا يتجلى في مواقف كثيرة، كتلك المواقف التي يظهرون فيها الرحمة بالمخلوقات الضعيفة. ورقة المشاعر أيضا يرافقها إحساس عالي بالأشياء المحيطة بهم، وغالبا عشاق القطط يكرهون الضوضاء